باش نحافظ في الدين الاسلام خصها الدعوه ان تبلغ الدين هذه ميدني ظنين مشكل الاحاديث منسفلد الا ما حتقول الدين غير كانت مرا ميد مساك لا ورسن والو ساول سلمتي ميد هل بل ميش تسوفاسين سيدنا بسم الله امني كسات زلات هل اختت قال فرض ها رمضان بلغوا عني ولو ايه يا الحديث حسفلت تفهمت تملتي ميد انت وتقيس لاجر اذا العدد ميد غير مساك ورسنا وكتعربت لا جدود نحدا والدين نحغيلا يحورت ملي تكيماك لا غير ما دار ما سورس السنتات غير الفاتحه ارسك كيضرب 1000 يوميا قاور كرواس صحفطس الفاتحه صحفطس قول هو الله واحد باش تصحوا زليت الناس اش كي داير ميم ما كسطود انزر ما كسطودات ابعد انزلوا دون ملكيكا هادو تحشمت هاتي حتى غامامك مسكينه وتصنط الدار حتى تيويت الاثم تعلمت اسلم مسائل الوزوم تعلمتي تروانك لا بد من الدعوه الدين هي الدعوه الا ندحمي الدروس لا تجي حتى عربت هات قالنيتي مسلم زايد ندرس تروح فرنسا ولا حكرماني صافي خلط ندير رومين خلط كذا نقي دريت اش بدو دريح الصيف ورسمي قال انت زليت ورسمي قال لي الاسلام ورسمي قال والو غادي مزلق لا صاري تلغ ندبعو والو مسكين اسمه عبد الله ولا اسمه عبد الرحمن وريس قران في الاسلام عرفتني مسلم وي مسلمي فاتحه ما قال فاتحه الله اعلم والو ما يستفد الدين انك تدري دريت فرنسا ما فرنسا بس علم الاسلام هاد السقره التالون حتى تيود الصيف تويتني تحفظ قاور نسلوح تربعني باش زودو كان نقلت يا حتى السوات ادقسني مغي الدين الايمان يحكم قول انت راه واقني عزدو فاقني الغاز نورا تزلا نورا تازوم ما انت راه ما انت اللي كتسفلت اذا مات ابن ادم انقطع عمله الا من ثلاثه تموت ما تفلت ما فاك ترحم ما كيتدعون ورا يتزلا ورا يتازوم ورا يتحج المصيبه العدد من نقع هكذا لا بد من الدعوه اللي ندحمي حتمي زري ظنين ارزران الاسلامي قال الارهاب وغوي درك نقان تبقى يخصها ما يسني الترجمه ما يسني ملان هاتي ترى وقت الدعوه وانا الداري ميك اللغه اي خدم ينشر الاسلام وانا يسني ميك الفرنسي يسني ميك اي لغه تخدم الدعوه الاسلاميه نشر تيميد ماشي كي غير تزالتكم مش تكشمتي يمين اذا الاسلام احنا راه فاش نحافظ خصها نطبق بعد نكوني دو كان كراني مريض درتي ايطابنا كايو يا وليدي الدواء استرقيتي اسمو قول راه يجي ياك الناس كنكون غير ها القران هات راه تسدون راه نتحزر اعملها واش غادي كيسين لا نسكر غادي كيسين لا تاكل تسد يا ولد بنادم غير الدواء سرسيناك والدواء دي فولكي الاسلامي فولكي واني ما نزلزا اللي حسقت ميدنا امنا عائشه ناس ماني كستين كان الاخلاق نسيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم اش ما قال الخلق قالت التصرفات المعاملات نيسي كات الخلق نسي قالت القران يحدي استعملت ارتعملت القران اريسكار غالي نحن القران يحي قال حلال ذني تتي غالي قال الحرام هاتي غدا انا مسلم تسكرت غوسي وين يخصا يحنا الاسلام هذا فاش نحافظ يخصا انسبين دن نفضح وليتي تشوهن كله ما يسالنا كان البدعه ما يسالنا كانت الشعوذه باسم الاسلام مرتون غير كانت تخربيقات هو الفقه هو الاسلام ما تلقيش لا الشعوذه الاسلام ما تلقيش لا السحر الاسلام ما تلقيش لا الحرز خصنا نسبين غا الاسلام ما تلقيش لا البدع الاسلام ما تلقيش لا تفتو تسكران الضريح تضرب حتى كيف تروى ونيران البركه تلحسن النبي صلى الله عليه وسلم ونيران الطريقه يمز طريقه النبي صلى الله عليه وسلم في حنا وصلنا اللي في الاوراد صحانين في الفدي المليح غتحس المسلم صحيح البخاري الاذكار النووي تبع نتا غرس النبي صلى الله عليه وسلم دور تابعات كان تغرس ثباتين سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم كل ونيكين اش كداري ولا رتفتو الدار غوا ولا عندك غوا ولا حيد غوا فاش تساح كي تابعات غرس انت مسكين زاد دي مسلم انت حضرت الجمعات حضرت الجماعه ضربتي ربي تبارك وتعالى اكيك قبل كذلك احنا نحافظ في الدين الاسلام خص الجهاد العدد غير الخطباء يا العدد الطلبه يا العدد الائمه ورسول بدل الجهاد قصود غير حنا يمد الجهاد ريسنان غدا صاحبي الارهاب هيك الجهاد الله الاسلام كل ونيكن الاسلام قيس الارهاب هني قال كذاب الدين الاسلام يقاين الدين اللي حط لنا الرحمت اللي حل العدل اللي ورينا حتى كان الدين
جمعني هو ديالنا هو اللي موتين المفكرين الباحثين. شكون هو داروا الخدمه تاع ستين الباحث هاي تقلب خدمته تتوفى تا ولا يسكن والو باحث حميت الله اعلم. لا حس ما يسكن ولا قال الاستاذ ولا قال الدكتور ولا قال المهندس باحث هاي تبحث ماده الصا. انك سيدي الاسلام قيس الارهاب يخص السيره النبويه السنحيد قيس قوه الغزوات قيس قوه كذا قيس قوه العنف. ها الباحث الفارينه نشكاد السيره النبويه او تبعد الله يرحم والديك. نفن سيدي النبي صلى الله عليه وسلم يكا 23 عام في الدعوه يقز فلاس الوحي اللي حضر 40 عام يموت درس 63 عام. مش كيكا الدعوه الاسلاميه 23 عام 15 عام الصحابه رشطنا كوراي تعدن في الناس المشركين تعدن في الناس اليهود يوي ناس الفلوس النسن يوي ناس نكاليون النسن يوي ناس نيدا النسن نغان الصحابه الظن في الناس نحت ما زيرت النسن 15 عام اجتني مسلم الدق اللي حرمين في مكه 13 عام وسيل الحوايج نس فوق حتى الحوايج نسين في تونس المدينه وجان كلشي الا ما يفلنا كنس الا ما يفل البهيمنس الا ما يفل التجاره الوقت اللي فوق الناس راه فوق تا الديكور تا ويت والو صافي. اذا 23 حيت قيس 15 مش كدي غمان يلا يدبوا الحساب يدبوا تحرر غدلان 8 تبارك الله عليك كنقول المحلبات قلت كي 8 سنين دي غمان 8 سنين 8 سنين توقع قيس 29 غزوه. الغزوات النبي صلى الله عليه وسلم كانت الا من 25 الا من 27 الا من 29. شكون اللي ما يحسب سنه تقربين يحسب انت 29 غزوه يوقع القتال الغزوات 20 غزوه ورقيس انت كل ما غن ارتفونا هذه الحرب وصلت للحرب قدوا الغرض 9 الغزوات حلو مردكو 9 الغزوات كل الغزوات كله تنت غير ما غينا ديه من في الرسول صلى الله عليه وسلم زوج غزوات احد غزوات الاحزاب هجمت فلاس واما الرسول صلى الله عليه وسلم كم تيد الاخبار تزاش كان يفوق ندرسن يوم زغراس اريتني الصحابه ضلبات يا ربي هذاك ديسون مكار ورجو دي مسلم يقلب الصداع باش فهمت السيره النبويه. شكون لا بعد لك الكذابين عرفت شو هو الدين 29 الغزوه 20 الغزوه ورقيس الله يماغن انا سكر ربي التاويل الخير قلت له غيني للريح ديال العجاج الفتون صافي يا ولد ربي تبارك وتعالى النصر شكون ربي رايح ينصر بلا السيف بلا السلاح علي لما يصدر ربي تبارك وتعالى ولا ما يصدر واني خصها غير الايمان. 9 الغزوات يوقع كاش انتم مردوكو هاد الغزوات هاد كله غير اما وين هجمت في النبي صلى الله عليه وسلم زوج غزوات احد اللي حدوش كان في المدينه رانا ادي سماغن غزوات الاحزاب من كله فلاس مش كني انا يموت نحل غزوات 9 الغزوات مش هكاك انت يموت 1000 واحد حي مسلم المشركين 1000 واحد يموت نحل تاريخ السيره كله تقيسني مسلم الشهداء اللي قيسنا المشركين ورقيس ثلاثه تمغرت ورجود كران الصحابي ايوسين السيف راه كران تمغرت ورقيسني لا تكره وزان ورجود كران المعركه حسين الصحابه السيوف نقا دريت ورقيس دبي تكرم الشجر تابلا بعد المعارك زون خيبر اللي لا بدا نبي حرقنا الاشجار باش نهجم في الاعداء دورقي جد الصحابه اين غنكرهوا فقير ولا كران الراهب اريد للقتال المقاتل يا نديان للدفاع عن الاسلام مش كيموت نحن الحرب العالميه لي زرين 50 مليون 50 مليون مش كيموت نحن العراق حل غزو الصهاينه مليون الصبي مش كيتم تنغرغر يوميا الالاف. تاريخ السيره كله تموت قيس 1000 الى قيس مسلم نولوا لي غير مسلم ورقيسنا ما يمزين ورقيسنا انت مغارت ورقيسنا ما كله ولي يسد السلاح ولي يوش كندير وكرا يسد سيك السلاح يراد فلا كيهجم استاذ نتاع اللي كيكتب كو باش انا كنكوني ما يمكنش ما سيدنا ربي في القران وقاتلوا في سبيل الله منوي الذين يقاتلونكم زيد ولا تهتدوا كرات غوسي وين يحيى خصان حل الجهاد اي في سبيل الله اش تنقات غير هي كان اكسي للعباده اي القتال يولي ديك يماغن ولا فلا كيهجمن ولا ولكن تجادن حرب استباقيه
دي حياه دي السما غدا ورت تعدات او تحركت الاشجار او تكتي قما او تنقاتهم غير اللي حكشم سيدي النبي صلى الله عليه وسلم مكه فتح مكه يكشم يدوق يونس تواضع ما سينا يمد الناس من دخل المسجد فهو امن هل هو اللي يفتنس المسجد ولا ما باش يقرب ياك هو داك قاسي الظن غاسلين ليك شمس دارسن الناس هو اللي يفتنس المسجد انه لا ما يقرب من دخل بيته وليك شمس تقمينس فهو امن وليك شمس تقمينس يقنتيد انه لا ما باش يقرب وليس رسن السلاح ولا ما باش يقرب وليكش من حتى تقمين ابو سفيان اللي كان الرئيس النوني كان الزعيم النون انه رئيس نقربح اذا ما راه ديما ولي شي نسلاح اش كدارس باش نفهم باللي النبي صلى الله عليه وسلم انه ريقا الدين ديال الارهاب ديال القتل ايتنا ربي تبارك وتعالى كتب عليكم القتال زيد وهو كره لكم تي غير بزيز تي وين اش كيحور دافعت فوق عيونك انت راك كشل اعداء انك وكان الدين الاسلامي وري انتشر السيف وهو انتشر المعامله ينتشر الاخلاق المعجزات كان غير اللي تلوح غير الشبهات في الدين لكن تنتي الرسائل نسيدي النبي الملوك كانت رسائل ارهابيه الناس دينين غير كتف فولاسين تخلصن الصهاينات المجرمين اللي دار الاسلحه النوويه الكيماويه تلقني غنزون دابا يقول يموت بنادم يموت البهيمت يموت النقداد يموت الاشجار الفساد في الارض نغل الملايين ايتم مش كنغانا الشيوعيين ستالين الالاف يموت البشر زون دابا انقرت بجنب زرين فلاس زون ديدي الاسلام هو النبي صلى الله عليه وسلم ينص الصحابي يتابع يا المشرك يتابع اللي حتى نحصل الدوغراب ان غون نشهد ان لا اله الا الله ان غني دوان ورتي جالس يكمل اللي حتى النبي صلى الله عليه وسلم ان يسع علاش حتى نغيت يسينا الشهاده اتورت نغت انك الصحابيا ندمح اللي عاك سكر حياك يان ديال اليهودي يموت تزري جنازه النبي صلى الله عليه وسلم اغامه الحل اللي حلك شنو غاسي الاسلام اذا الجهاده لا الدين وإذا الشروط النص دارت الضوابط النص ماشي تنكرت كي تسيد الطابوطيت تبقيت في 4 الناس زوند كاينين هناك الجهاد هو نيكا غير الفتنه نيكا غير الفوضى الجهاد لا الدوله لا البرلمان لا الملك الا الجيش لا الحدود لا المدلات كي جاد كي غاح وكيونك سكن وين غايان اتي قدام ربي تبارك وتعالى برا الدمانس ورتسكرن اتولا كيحاسب ربي كيورف لك الى الجهاد وشكون ورث الزردي والو هي غيلا على ربي جاد في العلم صغرت الوانك تعلمت العلم منك الشرعي تسكرت الدعوه الى الله تبارك وهذا قال الجهاد غيلا اما تون الزاري المسلم قال غير ما في تعرف ربي تبارك وتعالى اذا دين الاسلام يحنا راه فلاس نحافظ هاني خصايح يعني اسس نعمل نطبقها لسنا ربي تبارك وتعالى خصيح الدعوه الى الله الدعوه من دعا الى هدى هنو يدعان سكرنت غوسال الخير هندرس يلا جربها راه يقوتن على كل ما تتابعن على كل ما يستفلدن بنادم تيحول السنت يدعو راه صغيان 100 الكاسيطه 200 مزلين بيتروا يمس يتنشر غاني فلوس ما درتي في ميدن زحم الباطل او تج الباطل يخدم وحدوت ها بنادم يدرس كان صفحه الفيسبوك ولا على الانترنت انا قسيت تلوح يشكن ديم الدكان درس كرا ندرس الخير تلقت ورتسنت كي لا ما ينفع ميدنا ماشي بعد ما كيكون واش نتيقا ولا تصنات يا مزاقا يونس التقسي الاسلامي فتو الاسلام ولا فتو بلا يخدم لي مسلمين اذا واش كتقول له يشكد فيما يتعلق بحفظ الدين